نشرة الأخبار المحلية من قناة تبسة نيوز، والبداية بالعناوين. وزير المجاهدين يحل ببخضرة للإشراف على مراسيم إعادة دفن رفاة 24 شهيدا إحياء لذكرى حرق سوق تبسة، وبالمناسبة يوصي بالاعتناء بالتاريخ الوطني وتبليغه للأجيال القادمة. ولولاية تبسة يتفقد ورشات القطب الحضري بالدكان، يعاين وتيرة الإنجاز ويشدد على احترام النوعية. تحت شعار سلامة أبنائنا من مسؤوليتنا، الحماية المدنية لولاية تبسة تحيي يومها العالمي. في جلسة عمل أقيمت للغرض وللولاية يوصي بضرورة إعادة تهيئة المراكز الحدودية الأربعة باعتبارها بوابة الجزائر من الجهة الشرقية. حظيرة النقل المدرسي تتعزز ب11 حافلة جديدة. تفاصيل النشرة، أهلا بكم. ذكرى حادثة حرق سوق مدينة تبسة في 4 مارس سنة 1956. موعد آخر مع التاريخ ومحطة أخرى مع الذاكرة، نستوقفها فنعيد قراءتها. وتخليدا للتضحية الجسام التي قدمها الأسلاف، وزير المجاهدين السيد الطيب زيتوني يحل بولاية تبسة ويشرف على مراسيم إحياء الذكرى. المتابعة مع يسرى بوزيدي. أشرف وزير المجاهدين السيد طيب زيتوني بمعية والي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي والسلطات الإدارية الأمنية والعسكرية وممثلي الأسرة الثورية على إحياء الذكرى 63 لحادثة حرق سوق مدينة تبسة في 4 مارس 56 900 وألف أمام الجدارية المخلدة للذكرى بوسط مدينة تبسة، أين تم عزف السلام الوطني ورفع العلم ووضع إكليل من الزهور وقراءة فاتحة الكتاب ترحما على أرواح شهداء الحادثة. وبذات المناسبة أشرف وزير المجاهدين على مراسيم دفن رفاة 24 شهيدا الذين تم استخراجهم مؤخرا من بئر بمنطقة قارة سنون بحضور والي ولاية تبسة والأسرة الثورية، وأوصى بالاعتناء بالتاريخ الوطني وتبليغه للأجيال. يسرى بوزيدي ثانية. 24 شهيدا من ضحايا مجزرة اقترفتها أيادي المستدمر الفرنسي في حق أبرياء عزل ذات خريف من العام 57 900 وألف، وأخفيت جثثهم في غيابات جب بمنطقة قارة سنون بجبل بخضرة. وفي شهر مارس تم إعادة دفن رفاتهم بمقبرة الشهداء ببلدية بخضرة في موكب مهيب، وفي مراسيم أشرف عليها وزير المجاهدين ووالي الولاية والسلطات الإدارية الأمنية والعسكرية وممثلي الأسرة الثورية. وبالمناسبة أوصى السيد الطيب زيتوني بالاعتناء بالتاريخ الوطني وتبليغه للأجيال، مشيرا إلى أن 6 عمليات مشابهة للبحث واستخراج رفات شهداء آخرين تجري حاليا بمناطق عدة من الوطن. وبثانوية المجاهد محمود قنس أشرف الوزير على تكريم 11 عائلة من أسر شهداء بخضرة، كما تم تكريم عائلة المجاهد عزري لطيف الناجي الوحيد من المجزرة، إضافة إلى تكريم مصالح الحماية المدنية نظير مجهوداتها في استخراج رفات شهداء قارة سنون. من قلاع الثوار ومجد الأحرار، ويطيب لي أن أتوجه بعبارة الثناء والشكر إلى كل السلطات المحلية والأمنية والعسكرية وعناصر الحماية المدنية على الجهود الجبارة والإمكانيات الكبيرة التي وفرت للقيام باستخراج وجمع ودفن رفات شهدائنا الأبرار بهذه المقبرة الطاهرة، وفاء لأرواحهم الطاهرة ورسالة للضمر المجيد والعظيم، والتقدير كل التقدير والامتنان إلى سكان هذه الديار، نعم إلى سكان هذه الديار وشبابها الذين ساهموا في القيام بهذه المهمة النبيلة والتاريخية لصون حرمة شهدائنا الأبرار، كل ذلك تعبير منهم عن عرفان الأمة لرسالة الشهداء السامية.
أبدى ولي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي أثناء خروجه في زيارة عمل وتفقد لورشات إنجاز القطب الحضري بالدكان انزعاجه الشديد من تقاعس بعض العمال، مشددا على ضرورة الإسراع في استكمال الأشغال المتبقية من شق الطرقات ومد قنوات الصرف الصحي والإنارة العمومية. التفاصيل مع منى بوعكاز. واصل ولي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي تفقده لورشات إنجاز القطب الحضري الدكان، وطاف بمختلف الأجنحة التي تشهد اللمسات الأخيرة للتهيئة الحضرية من شق الطرقات ومد قنوات الصرف الصحي والإنارة العمومية، أين شدد على السرعة في الإنجاز مطالبا الجهات المعنية بالمتابعة الدقيقة للأشغال، وموصيا بمده بالمعلومات الصحيحة حول حقيقة نسب الإنجاز، كما وقف على حقيقة الأمور والمغالطات التي تصله حول سير الأشغال في بعض الورشات. وتفقد السيد الوالي المجمع المدرسي المنتهية الأشغال به والذي سيفتح أبوابه بداية الموسم الدراسي المقبل، وقاعة العلاج متعددة الخدمات التي أوشكت أشغال إنجازها على الانتهاء، موصيا بالانطلاق بتجهيزها بالمطلوب. قول لي على تغنينا ورا كيسكو زابي بلاص. جاوبني ايوه والله. على بالي دوزيتاج سيد الوالي سامحني. شوف بعينك دوزيتاج R+1 ولا R+2. تحقق بعينك راك مسؤول عليهم. قلنا الثقة ما سي بوصلكم الروطار. قلنا الثقة ما كانش، لازم نتركبوا ونشوفوا بعينينا. واش خدموا اليوم؟ يقول يلا انا نسمعك دوك. واش داروا اليوم؟ اليوم درنا الرميز الكبير. هنا لي زاكسيسوار تاع لا بلومبري يا بلال. البارح تفاهمنا قال لك يخدموا ان بلوك بار جور. قول لي واش خدموا اليوم؟ وحش اليوم حتى يركبوها كومبليس. وين راه واش خدموا من الصباح؟ اللي قلت لك ركبوا دوزيتاج. ما شفتش بعينك تقول المسؤول بلي كاين دوزيتاج مخدومين؟ قلت له ما قلتليش؟ قلت لك عاد طلعتي لهنا قلت لك خدموا دوزيتاج. وين راه؟ شفت لي زيليمون تاع كومون يسون في؟ سي بور سا كو فوز ديفايون. Ce sont les deux étages que vous avez appris. Qu'est-ce qu'ils ont fait aujourd'hui? Le deuxième étage. Nous sommes au deuxième étage, madame. Non, c'est pas le deuxième étage. C'est quel étage? Nous sommes où maintenant? Le quatrième étage. Quatrième? Oui. On monte vers le quatrième? Où en est les climats, monsieur? 你说肯定现在没装完，今天我们肯定把这个全部装完。 Nous sommes au deuxième étage. تحت شعار سلامة أبنائنا من مسؤوليتنا، نظمت مديرية الحماية المدنية لولاية تبسة حفلا احتضنت فعاليته دار الثقافة محمد الشبوكي، تخللته مناورات وعروض رياضية وتكريمات. ورقة في الموضوع مع أحلام بوترعة. بفضاء دار الثقافة بمدينة تبسة أحيت الحماية المدنية وتحت شعار سلامة أبنائنا من مسؤوليتنا يومها العالمي المصادف للفاتح مارس من كل سنة. أشرف على افتتاحها والي الولاية السيد عطلة مولاتي مرفوقا بالسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي والسلطات الإدارية الأمنية والعسكرية. وقد سطرت مديرية الحماية المدنية برنامجا متنوعا للمناسبة شمل إقامة معارض تبرز دور هذا الجهاز المجتمعي والتركيز على مهامه في الوقاية والتحسيس والتدخل والإنقاذ والإسعاف، وتكشف عن حصيلتها خلال السنة المنقضية، علاوة على عرض التجهيزات والعتاد المستعمل في هذه المهام. عديد الأنشطة والعروض التدريبية والقتالية تخللت الحفل، ونظمت مناورة جسدت من خلالها عمليات الإنقاذ والإسعاف وتمارين الإجلاء تخص مختلف الأخطار التي تدخل في صلب عمل الجهاز. والي الولاية وفي كلمته بالمناسبة أشاد بالدور الكبير الذي تضطلع به الحماية المدنية، مذكرا بالمهام الإنسانية النبيلة التي تقوم بها، وأسدى جزيل شكره بالمناسبة إلى رجال الحماية بتبسة الذين أشرفوا على عمليات ناجحة كثيرة خلال السنة المنقضية وبداية السنة الجارية، وسهرهم على عملية استخراج رفات شهداء جارة سنون ببلدية بوخضرة. هذا وبالإضافة كذلك إلى أني قدمت التهاني إلى السيد المدير على هذا التماسك وهذا الاستقاء على مستوى مدينة الحماية المدنية، وعلى هذا التأهب المباشر، يعني يقول لا موبيليزاسيون إيميديات نتاع الحماية المدنية بمختلف وسائلهم البشرية والمادية، والحمد لله لتغطية الولاية فيما يتعلق بحوضة المرور أو باقي
ما يحتاجه المواطن من هذه الهيئة الهامة جدا على مستوى البلد. وكانت ذات المصالح وبإشراف الأمين العام للولاية السيد بالقاسم بن طويلة قد قامت بلفتة كريمة تجاه الأطفال المرضى بالمؤسسة الاستشفائية خالدي عزوز بتبسة، أين بادرت إلى زياراتهم ومواساتهم وتقديم هدايا متنوعة لهم. أوصى ولي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي بضرورة العمل على تحسين واجهة ومداخل المراكز الحدودية الأربعة بإقليم الولاية باعتبارها واجهة الدولة الجزائرية من الجهة الشرقية للوطن، وأكد على ضرورة تدارك النقائص المسجلة والاهتمام بالبنية التحتية، مشددا على وجوب تهيئة كافة الظروف لتسهيل حركة المسافرين والحرص على تقديم أرقى الخدمات لهم. قراءة في الموضوع مع منى بوعكاز. ضمن مسعى الدولة الجزائرية وعزمها المتواصل على ترقية المناطق الحدودية وعصرنة الخدمة العمومية بها والرفع من تحسين ظروف ساكنتها، جدد والي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي التأكيد على ضرورة العمل على تحسين واجهات ومحيط مداخل المراكز الحدودية الأربعة بإقليم الولاية بوشبكة، راس العيون والمريج وبتيتا، باعتبارها واجهة الدولة الجزائرية وتدارك النقائص المسجلة والاهتمام بالبنية التحتية من خلال إعادة تهيئة الطرقات وتوسعتها ودعم التزود بالطاقة الكهربائية وتأمين الإنارة العمومية والتدعيم بمياه الشرب. وشدد السيد الوالي على وجوب تهيئة كافة الظروف لتسهيل مهام المصالح الشرطية والجمركية العاملة بمراكز الحدود وتطوير أدائهم وتسخير الوسائل والمعدات اللازمة للغرض، بالتوازي مع تسهيل حركة المسافرين والحرص على تقديم أرقى الخدمات لهم. ودعا والي الولاية في ذات السياق رؤساء البلديات الحدودية إلى حسن استغلال 1600 منصب شغل الذين استفادت منهم البلديات المعنية في إطار ترقية سياسة الشغل بالمناطق الحدودية مع تهيئة مساحات لإيداع البضائع الجمركية وفتح آفاق جديدة للاستثمار في هذه المناطق وإنشاء محلات تجارية وخدماتية بما يمكن من خلق حركية تجارية واقتصادية تواكب تلك الحركية التي تشهدها المراكز الحدودية الأربعة التي فاقت إيراداتها الجبائية للسنة المنقضية 16 مليار و700 مليون سنتيم. بهدف تحسين ظروف تمدرس التلاميذ، تدعمت مؤخرا حظيرة النقل المدرسي بولاية تبسة ب11 حافلة للنقل المدرسي، وزعت عبر عدد من البلديات من مجموع 67 حافلة استفادت منها الولاية منذ بداية العملية. مراسلة في الموضوع مع سارة بوشوشة. بغية تدعيم حظيرة النقل المدرسي بولاية تبسة، أشرف نهاية شهر فبراير المنقضي والي ولاية تبسة السيد عطلة مولاتي على تسليم مقررات الاستفادة من 11 حافلة للنقل المدرسي على رؤساء المجالس الشعبية البلدية لبلديات الشريعة، فليجان، المزرعة، الكويف، عين الزرقاء، مرصد، الونزة، بير مقدم، الحمامات، المريج وتبسة، ليصل بذلك عدد الحافلات الممنوحة للبلديات منذ بداية العملية إلى 67 حافلة استفادت منها 28 بلدية. وبالمناسبة أوضح السيد الوالي أن مشكل النقل المدرسي على مستوى إقليم الولاية في طريقه إلى الزوال، مضيفا أن هذه العملية تندرج ضمن إطار برنامج مصدر من طرف وزارة الداخلية والجماعات المحلية والتهيئة العمرانية يهدف إلى دعم وتعزيز النقل المدرسي وتحسين ظروف تمدرس التلاميذ سيما القاطنين بالأماكن المعزولة، وهي تأكيد صريح ومستمر على التزام الدولة بدعم التنمية بالولايات الحدودية وتحسين واقع ساكنها. نهاية النشرة، شكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة، دمتم في رعاية الله.